أحسن الله إليكم. يقول: ما حكم الاحتفال باليوم الوطني والاحتفال بعيد الكريسماس وهو من أعياد النصارى الذي سيكون خلال الأيام القادمة، وكذلك التهنئة وتبادلها في هذه الأعياد؟ الوطني ما بعد جاء وقته لا، وعيد الميلاد هو المقبل، لا يحل للمسلم أن يهنئهم بعيد الميلاد، فإنه عيد باطل، كما أن ما يسمى عيد مولد النبي صلى الله عليه وسلم أيضا باطل، ومن محدثات الأمور ومن الضلالات. فقد قال عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ وإياكم احذروا ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وفي لفظ: وكل ضلالة في النار. فعيد النصارى عيد فاسد لا أصل له، ولا يعرف أن عيسى عليه السلام كان يحتفل بيوم ولادته، وأما محمد فقطعا ما كان يحتفل بيوم ولادته، لأنه لم يذكر الصحابة أي شيء من ذلك. ثم إن الأعياد الوطنية وأعياد الأم والجدة وكذا كل هذه أعياد فاسدة لا صحة لها. النبي أخبر أن الله كان عند العرب أعياد، ولذلك لما جاء الرجل الذي ينحر إبلا في موضع بوانة في الجاهلية نذر ينحرها لوجه الله صدقات، فأسلم فجاء يستأذن النبي، فقال له النبي: هل فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قال: لا. قال: هل فيها عيد من أعيادهم؟ قال: لا. قال: أوفي بنذرك. فدل على أنه لو فيها عيد لكان ذلك الموقع محرم الوفاء بنذر فيه، فكيف عاد عافاه الله من هذه المشاكل كلها في بلاد الإسلامية، لا كريسمس ولا فريسمس. نعم. صلى الله عليه